يا جماعة اسمعوا الحكاية دي. في يونيو 2025 في قلب باريس، العالم كله بيتفرج على أحدث تكنولوجيا الطيران في معرض دولي ضخم، وفجأة الوفد العسكري المصري بيقف قدام جناح شركة سويدية اسمها ساب. السويديين كانوا فاكرين إن ده مجرد مرور عادي، لكن الحوار اللي دار كشف مفاجأة كبيرة. مصر بتفكر تدخل على سلاح من أخطر الأسلحة الجوية في العالم، طيارة اسمها الجلوبال آي. الطيارة دي مش مجرد وسيلة نقل، دي عين إلكترونية بتشوف كل حاجة، ودعامة برادار جبار بيغطي مسافة توصل ل 450 كيلو متر، وبيقدر يرصد كل شيء من الطيارات الحربية الكبيرة لحد الطيارات المسيرة الصغيرة، وحتى قارب سريع في البحر أو عربية في الصحراء. الأخطر إن الجلوبال آي مش بس رادار واحد، دي فيها 3 رادارات مختلفة، واحد للأهداف الجوية، واحد للبحرية، وواحد للبرية. يعني بتأمن السماء، البحر والأرض في نفس الوقت. الإمارات سبقت واشترت 5 منها، والنتائج كانت مبهرة لدرجة إن الجيش المصري قرر لازم نجيبها. لكن ليه دلوقتي؟ القصة مش مرتبطة بإسرائيل ولا الجبهة الشمالية، الهدف الحقيقي هو البحر الأحمر. الجيش المصري شايف إن التهديدات جاية من اتجاهين: الحوثيين في اليمن اللي بيطلقوا صواريخ ومسيرات، وإثيوبيا اللي بتحاول تعمل أسطول بحري وتوصل للمحيط. عشان كده لازم عين قوية ترصد أي خطر من بدري. المصريين الأول فكروا في طيارتين، لكن دلوقتي الطلب بقى 3. المشكلة إن الصفقة دي قدامها 3 تحديات ضخمة. أولاً، إزاي ندمج الطيارة السويدية مع منظومة دفاع جوي مصرية معقدة فيها صيني وروس وأمريكي وألماني؟ ثانياً، التكلفة الضخمة، بس مصر لعبتها صح وطلبت تقسيط. ثالثاً، السيادة والصيانة. القاهرة عايزة مركز صيانة جوه مصر، وده معناه إن السويد لازم تكشف أسرارها. لو الصفقة تمت، دي مش بس خطوة عسكرية، دي رسالة سياسية كمان، إن مصر بتفك ارتباط تدريجي مع السلاح الأمريكي، وبتفتح الباب لأسلحة أوروبية متطورة. في عز الأزمة الاقتصادية، مصر بتستثمر في سلاح استراتيجي يحمي مصالحها وأمنها القومي، لأن السلام محتاج قوة تحميه. السؤال دلوقتي، هل هتقدر مصر تكسر العقبات وتضم الجلوبال آي لترسانتها؟ الإجابة الأيام الجاية هتكشف.